حلقة جديدة من برنامجكم صحي دواك في الطبيعة، في حلته جديدة بمناسبة شهر رمضان الكريم. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة. أكيد كما كتشوفوا اليوم بدلنا السلسلة ديال الديكورات ديالنا وخرجنا للطبيعة باش نقربكم أكثر من الأعشاب الطبيعية. وأكيد حنا اليوم في ضيافة المختص بالتداوي بالأعشاب والعلاج الطبيعي أستاذ محمد مرزوق اللي كيرحب بنا اليوم يعني في المزرعة ديالو، وكنشكروه أكيد. شكرا على الدعوة. العفو. طيب اليوم في سلسلة الحلقات ديال شهر رمضان الكريم غادي نتكلموا على الأعشاب الطبيعية، وغادي نتكلموا على الطرق ديالها بالعلاج الطبيعي. أكيد غادي نتعرفوا على العديد من الأعشاب اللي ما كنعرفوهاش واللي ما كيسبقش لينا أننا نداولناها. اليوم اختارينا لكم مشاهدينا الكرام واحد العشبة يعني من الأعشاب الطبيعية ديال بلادنا المغرب اللي مزروعة يعني في عدة مناطق، اللي هي عشبة سيترولين أو عشبة الأذخر، اللي غادي يعرفنا عليها أستاذ مرزوق على شنو طبيعة هذه العشبة هذه. قبل الشروع في الحديث عن ماهية الأعشاب الطبية والعطرية، لابد ما خصنا نعطيو واحد الورقة تقنية تعريفية علمية مخبرية حول الأعشاب الطبية والعطرية. أكيد. لأن القيمة تاع الأعشاب الطبية والعطرية كتكون كلها في المكونات ديالها، المكونات الفعالة. وناخذ على سبيل المثال اليوم عشبة الأذخر اللي كتسمى باللغة العربية الأذخر، كتسمى باللغة الفرنسية سيترونيل، كتسمى بالإنجليزية ليمون غراس، كتسمى بالاسم العلمي المتعارف عليه عالميا سون بوبوغون سيتراتوس. هاد العشبة هذه كاينة في بلادنا يعني المغرب مزروعة؟ هي الآن كاينة في البلاد عندنا ولكن باقا قليلة، والأصل ديالها من آسيا، وهي من فصيلة النجيليات، وكتكاثر بالصيف أكثر من الشتاء، لأنه هي كتعزل كتكون المناطق الحارة. واللي أعطى قيمة لهذه العشبة هي المواد الفاعلة والفعالة اللي كاينه فيها. طيب الا بغينا نتعرفوا على الفوائد ديال العشبه ديال الأذخر، شنو هما الفوائد ديالها؟ غنشوفوها بالطريقه بالطب القديم، ومن بعد غنشوفوها بالطب الحديث. واش الطب الحديث نفى لينا او اكد لينا الفعاليه ديالها. الطب القديم تكلم عليها ابن سينا، تكلم عليها داوود الأنطاكي، تكلم عليها الدمشقي، تكلم عليها عدة أطباء. من كتليق في العلاجات ديالها اللي هي ناجعة، كتليق الألم الرأس، الأعصاب، الإنسان اللي عنده المشكل ديال الأرق، الحموضة في المعدة. وهي عشبة ملطفة، لأن كاين الأعشاب اللي هي ملطفة وملينة ومسهلة، هذه من الأعشاب الملطفة. كتنظم العادة الشهرية، كتقوي المناعة، كتساعد على إزالة الدهون من الجسم، وخاصة الكوليسترول السيء اللي هو ال LDL، والتريغليسيريد الدهون الثلاثية، وكتخلي ذاك الكوليسترول اللي هو نافع هو ال HDL اللي كيتزاد كيتكاثر. وهي هذه العشبة الثقافة ديالها عند الآسيويين أكثر من المناطق الأخرى،
لانه في اسيا كتدخل كعشبه علاجيه، كتخدم في العلاج وكتخدم كخضر غذائيه. ما يمكنش يصوبوا الشوربه ديالهم لسوء وما تكونش فيها السيترونال. هذه العشبه ضروري اللي كتخدم من الجذر ديالها. من الجذر ديالها. طيب تكلمتي على يعني العشبه ديال عشبه الاذخر او سيترونيل، يعني مفيده بزاف للكوليسترول، يعني المعده، يعني المسائل ديال الاوجاع الراس، بزاف المسائل. الا بغينا نعطيو للمشاهدين ديالنا الوصفات يعني للحد من هذه المشاكل هذه ويستعملوا هذه العشبه ديال السيترونيل. طريقه الاستعمال او كيفيه الاستعمال لهذه العشبه. غير قبل استاذ ما تكمل، يعني حنا مادام حنا يعني في الطبيعه ومادام حنا يعني في ضيافتك، عشبه سيترونيل يعني هي هذه اللي مزروعه يعني هنايا عندك في المزرعه، هي عباره عن اوراق بحال هكا. تفضل شرحها استاذ. العشبه السيترونيل لانه فيها عده انواع. كاين السيترونيل دي جاوا، كاين السوايت، كاينه هذه العشبه اللي كتسمى بالسيترونيل او كتسمى بحشيشه الليمون. والليمون عندنا في المغرب هو الحامض. باش كتعرفها خاصك تشد تحكها، كتعمل لي واحد وكتشمها، كتطلع منها رائحه الحامض. كتطلع منها رائحه الحامض، فيها واحد الرائحه فواحه وزكيه. الا بغيتي تستعملها للتطبل في المعده او الغازات في البطن، كتاخذ منها واحد 10 الغرامات. الا كانت جافه وكدير عليهم واحد الكاس صغير ديال الاتاي ديال الماء طيب، وكتخليه كنقيع لمده 1 ل10 دقائق، وكتشربوا بعد الأكل، أي بعد الفطور، بعد الغداء، بعد العشاء، وخاصة بعد المأكولات الدسمة. كتريح المعدة. إلا بغيتيها من أجل التخفيض من الوزن وإذابة الدهون اللي كتسمى لا سيلوليت، كتاخذ منها كأوراق. كتاخذ مثل هاد الحزمه تقريبا بحال هكا، تقريبا اللي كتوصل لواحد 30 غرام، وكتخوي عليها نص لتر ديال الماء اللي كيكون مغلي، نص لتر ديال الماء، وكتخليها كذلك 1 ل 10 دقائق حتى يدفى داك الماء، وتشرب منها كاس قبل الفطور، كاس قبل الغداء، كاس قبل العشاء. وهذه ماشي في هذه الحاله بهذه الطريقه اللي وريتكم، ماشي كتليق غير التطبل في المعده او غازات في الامعاء، كتليق حتى لتنظيم العاده الشهريه، كتليق حتى المغص اللي كنسميه بومزوي، اللي كيكون عنده المشكل ديال البومزوي، كيكون ما يسمى بالاعصاب في الامعاء. كتليق البواسر، كتخفض الحراره اللي في الجسم. هي آمنة الاستعمال هنا أكثر من المخينزة. مازال المخينزة كنتكلموا على الأوراق ديالها ممتازة، ولكن البذر أو الزريعة ديالها ما خاصها تستعمل. أما هذه آمنة، كتستعمل حتى في آسيا للأطفال الصغار، يلا كيتزادوا إلا فات عندهم طلعت لهم الحرارة كتهبط الحرارة. كيفاش ما تكونش امنه وهي عشبه ملطفه؟ كتكون هي جميع الاعشاب كتلقاها تقريبا 80% حتى 90% كتلقاها امنه، وخير دليل على الاعشاب لانهم كيتسموا بالمكملات الغذائيه او الكومبليمون اليمونتير، لانه اللي كان في الزمانات قبل ما يكونوا هذه المصنعات اللي كاينين الان كيخرجوا الاطفال الصغار كيمشيو كيشتريوهم كيقتنيوهم من الدكان، كانت في الزمانات القديمه او ديالنا او في السبعينات او الثمانينات كتلقى مول الزريعه هو اللي عنده الاعشاب. كتمشي كتلقى الخوخ راه عشب،
الخروب، زريعه الكتان، كتلقى اي حاجه كتاخذها من عنده، كتاخذها اش كتاخذها؟ غذاء وفي نفس الوقت دواء، غذاء ودواء. طيب العشبه يعني ما عطيتناش الوصفه ديال الراس، الا بغينا نديروها يعني المشاكل ديال الراس كيفاش نستعملوها؟ الم الراس، الم الراس ديما كتعملها شربا وضمادا. كتشد الاعشاب ديال السيترونيل او الادخر وكتعمل عليهم واحد جوج حامضات كتعصرهم فوق منهم، لانه علاش حنا قلنا الحامض وقلنا السيترونيل؟ لانه السيترونيل كتحتوي على لي زالديد اللي كاينين فيها اللي كيتسموا لي سيترال 37 حتى 38%، بان كتحتوي على الماده الفعاله اللي كتسمى الليمونين اللي هي كاينه في الحامض، كتحتوي يلاه على 3%، بينما الحامض كيحتوي على الماده السيترال اللي كاينه هنا يلاه 1.5% اللي كيحتوي. وهي كذلك بالعكس، الا درتي الليمون اللي هو الحامض ومع السيترونيل كيكون دواء كامل متكامل من الماده الفعاله اللي هي السيترال والليمونين. كتحطو وتعملها لبخه على الراس، على الراس، وكتخليها واحد المده ديال ربع ساعه ولا نص ساعه، كتحس الالم اللي كيكون عندك، تكون عندك ضغوطات، تكون عندك اعصاب، تكون عندك الام، كتحس راسك كترتاح في نفس الوقت. طيب شكرا لك استاذ محمد مرزوق على كل هذه الوصفات هذه اللي عطيتيها لنا بالاعشاب الطبيعيه اكيد وبالعشبه ديال عشبه الادخر او سيترونيل كما سبق واشرنا في هذه الحلقه. سلسله حلقات رمضان متواصله معكم في برنامجكم صحي دواك في الطبيعه. اكيد للتواصل معنا www.facebook.com/دواك في الطبيعه، هذه لاباج ديالنا سور فيسبوك. بعثوا لنا بالاسئله ديالكم وحنا اكيد كلنا اذان صاغيه مع المختصين في التداوي بالاعشاب والطب الطبيعي. كنشكروا لكم طيب المتابعه وكنتمنوا اننا نلقاكم في حلقه مقبله باذن الله. في امان الله.